السلام عليكم. النهارده هنعمل انبوكسنج لريدمي نوت 8 للنسخة العادية وعلبة الهدايا بتاعته، عشان انا حاجزه من لوميا فطلبته من عندهم ووصلني بعلبة الهدايا فعلا. فهنشوف الاول الموبايل. تمام، دي النسخة اللي هي 4 رامات و64 ساعة داخلية. اوكي، اول حاجة هنبص عليها هي الموبايل. طبعا ده اللون الاسود. اوكي، يعني شيك جدا، ظهر ازاز وجميل. طبعا دي فيها بابلز بس عشان شلتها قبل كده، بس يعني مش هتأكد الموبايل شغال ولا لأ. تمام، وهنا بيجي معاه الدبوس بتاع المكان اللي بنشيل فيه الخط والميموري، ومعاه هنا كتيب الشرح، كتالوج المحتويات، ومعاه جراب اسود شفاف برضو عشان يعني ظهره بس يحميه. اوكي، ملائم ليه تماما طبعا، بس مع ذلك برضو بتظل ايه الكاميرا بارزة شوية هنا. طيب بقية العلبة فيها ايه؟ ده مجرد عايزين بس. هنا ده الشاحن العايزي بتاعه، وطبعا كابل الشحن بس اللي هو تايب سي عشان الشحن السريع يعني. بس دي كده كل وحدات العلبة. طيب نيجي بقى لعلبة الهدايا. كنت حاجزه من جوميا، بس صحيح ما لحقتش الحجز اول ما فتح، بس لما كنت ببص على على رابط الموديلات بتاعته كنت بلاحظ ان الموبايلات بتيجي وتختفي من حين لاخر. فانا يعني كنت محظوظ فترة ما ولقيت اللون الاسود متاح للحجز فحجزته. استوصل امبارح بالليل. يعني علبة الهدايا متنية شوية، ممكن بس من الشحن بتاع جوميا يعني يطلع شوية. طيب علبة الهدايا فيها ايه؟ دي باختصار يعني زمزمية، بس هي زمزمية حرارية، يعني فيها ممكن نحط حاجة سخنة لأن هو ترمس تقريبا، ممكن يستخدم كشيكر حتى للناس اللي تروح الجيم. اوكي، معانا الهولدن جرينج اللي هو بتاع الحماية. أنا شايفه أنا بصراحة مش لازم، أنا مش هستخدمه يعني. ودي سبيكرز بتاعت شاومي الأصلية. اوكي، هي ظريفة يعني في حد ذاتها في الحتة دي، بس هي وايرد يعني بسلك، ما فيهاش أي نوع من أي حاجة في التوصيل لاسلكيا يعني. بس مفيش حاجة تانية في المحتويات. بس دي كده كل محتويات العلبة وصندوق الهدايا اللي كان موجود مع جهاز ريدمي نوت 8.